خير كريم، خير كي نلموا كل شيء لهنا. Oui, ظهر خير. نلموا كل شيء لهنا. كل عندكم smartphone ات، مش واحد عنده Android 10. C'est bon, OK. نبعدوا اللي بعد. كلكم تستعملوا ال QR code scanner؟ OK، هاي مدوهم مالا. تحبوا تقدموا؟ شكون ي partager معاه؟ واحد ي partager معاه كتجي نفسركم. Donc il va y avoir beaucoup d'interactions، برشا pratique، beaucoup d'interactions à travers ال smartphone تاعكم. Donc.